اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع قناة وصفات نور الشاوية. على بالي راني طولت الغيبة وطولت المرة هذه بزاف بزاف بزاف، وهذا ماشي ظروف، انا هكذا ما حبيتش، جتني شوية صعيبة اني نشارك معاكم وما نلقاش منكم الدعم. ما تنساوش انكم ديروا لي j'aime هكذا على الاقل باش la vidéo هذه تطلع، puisque كي عاد عندي بزاف بزاف ما نشرتش راح يحسبوني تاع اليوتيوب ويخليو les vidéos تاعي ما يكونوش المشاهدات تاعهم، يعني ما يبانوش العباد. البنات، هنا ان شاء الله جيت نشارككم اجواء الاحتفال تاع عيد المولد، شاركتكم كلش واش كنت درت بالتفصيل. هنايا نهار قبل المولد كنت خرجت هكا مع الليل، درت لكم هكا، صورت لكم شوية الاجواء les tables. هاد الاجواء نموت عليهم، واللي يقول ما نحتفلوش وبدعة ما نعرفوش، كل واحد يدير واش هو. حنايا تربينا على هاد العادة وملي كنا صغار حنايا، كما قلت لكم، ملي كنا صغار حنايا يعني نحتفلوا، ما نديرو والو، يعني même pas عشا خفيف هكا، الملمه تاع العيلة، au moins حتى الولاد الصغار نفكروهم باللي هذا المولد النبوي الشريف، باللي الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني نحكيو القصة تاعو، تحكيو يعني وقتاه زاد، الغزوات اللي داروهم، يعني هذه هي المغزى من عيد المولد النبوي الشريف. وثاني يعني راهو تعظيم الرسول عليه الصلاة والسلام. هنايا ما جيتش راح ندير لكم الخطبه، كما قلت لكم كل واحد حر، حنايا نحتفلوا. هنايا كما obligé، يعني كل عيد كل عيد كل عيد لازم الشخشوخه، لازم تكون toujours تكون حاضره. هنا ماما انا كنت عجنتها لها، puisque كيما تعرفوا راهي دايرة opération، ادعوا لها بالشفاء العاجل. ما تقدرش بزاف انها تعجن، انا كنت عجنتها لها وهي راهي خدمتها. ثاني كنت درت les tartelettes. بالنسبة للوصفه تاع les tartelettes شاركتكم الوصفة بالتفصيل، يعني هذا راهو التحضيرات تاع المولد. كنت درتهم، جيت راح نشاركهم معكم ومن بعد ما كفانيش الوقت. كنت درت les tartelettes، كيف كيف كنت درت البسبوسه. ثاني البسبوسه كنت كما قلت لكم هذو كامل راني درتهم ليلة من قبل. ثاني الوصفة تاع البسبوسه راني شاركتها معكم، واذا بغيتوا اني نزيد نشاركها معكم normal، ما عنديش مشكل، puisque يعني راني مصوره على الوصفة. وثاني هنايا واش كنت درت، هي كنت درت الكيكه تاع الهلال. هاي ليكم كيفاه كنت يعني درتها بتزيين هكذا بسيط. وهنايا كنت درت السامسه. هنايا انا كنت عجنت الماما ثاني ديول، هي من بعد تشكلو برك. وهنا كنت نوجد الحشو تاع السامسه. وهنايا النهار هذا تاع ليلة المولد، هنايا مع الصباح كنت يعني بديت بالحوايج تاع السهرة هما الاولين، puisque هما اللي يديو الوقت. هنايا واش كنت درت les tartelettes، يعني جبت الكمية اللي نحتاجها، كنت درت لها يعني من تحت شوكولا، من فوق crème chantilly، كانت قعدت لي يعني من الكيكه بعدا. والديكور يقعد اختياري، انا الديكور درت يعني غير واش كان عندي، شوية عنب، شوية حلوة تاع الدراجة اللي مكتوب فيها من الفوق عيد المولد. كنت كيف كيف درت ال flan، يعني ما درتش هكذا تحلية ولا درت غير ال flan. وهنايا ثاني كنت الصامصه. بالنسبة للصامصه كنت درتها انا نهار عيد المولد، يعني ما كنتش درتها في التحضيرات تاعي من قبل، puisque ما كفانيش الوقت. يعني درت les tartelettes، البسبوسه، وماما كانت دارت الشخشوخه، اكو تعرفوا. كنت ثاني درت la tarte. هنايا كيما قلت لكم كنت هنايا ندير في الصامصه. بالنسبة يعني للوصفه تاعها الاخرى ما كنتش شاركتها معكم صراحة، كنت درتها قبل مثلثات بصح ما شاركتهاش معكم بالتفاصيل، mais بربي ان شاء الله في الايام القادمة نشاركها معكم. هنايا يعني مع العشية هكذا كانت ماما هنايا توجد في la sauce تاع شخشوخه، وكانت ثاني دارت العسل باه نديرو به الزرير، وثاني الماء يسخن يعني باينة باه نمرقو به. وانا كنت ندير في la sauce درت الزيتون اللي هي غلا في الماء باش نحيلو يعني الملوحه تاعو. هنايا كنت درت الدجاج تاعي. بالنسبة يعني الوصفة هذه تاع طاجين اليقطين درك نشاركها معكم بالتفصيل، puisque يعني هذه الوصفة تحتاجوها بزاف. هنا بالنسبة la sauce الزيتون تاعي كنت حطيتها تتقلى بها ومن بعد نمرقها، يعني حاجة باينة. هنايا درتها ب les carcasses برك باش نبنن وخلاص. كما قلت لكم بالنسبة هنايا الوصفة تاع الطاجين تاع اليقطين درك نشاركها معكم بالتفصيل. هنا درت لكم à peu près برك، يعني درت الاخر. الدجاج تاعي رحيتو تبلتو. بالنسبة يعني للتوابل تاع الدجاج ما تكثروش بزاف باش تقعد يعني البنه تاع الدجاج. هنايا كنت درت الفرماج، درت الحشو تاعو يعني حشيته بالفرماج ونشكلوه هكا دوائر ونديروه في السيلوفان. ودوك تشوفوا يعني الطريقة كيفاه. والوصفه هذه يعني جات بنينه و même temps présentable كيما شفتوا في les vidéos. هكذا نحكموها بالسيلوفان، نديرو هكا ثقبه هكا في النص تاعها، وبنروحو نجيبو خيط. يعني كاين خيط تاع الاكل spécial وش هو، انا ما عنديش، درت البلسم يعني تاع الخياطة بعد. هاي لكم الطريقة يعني موضحة في les vidéos، يعني قلت لكم بالنسبة للوصفه بالتفصيل دوك نشاركها معكم وحدها باه تلقاوها، ماشي هكا مع les routines وكلش. كما قلت لكم يعني انا بالنسبة للسبب تاع الغياب تاعي اني لقيت اني نتعب باطل، يعني ما كانش les vues بزاف، يعني ما كانش المشاهدات بزاف، ni les commentaires même les j'aime هكا. يعني بالنسبة حتى اللي يشوفوه حتى j'aime ما يديروش. Pourtant يعني المحتوى تاعي كيما راني نشوف، يعني نشارككم روتينات، نشارككم وصفات، même البنات الصغار هكا قادرين يتعلموا. وش هو كيما رانا نشوفو كيما قال انستينا، يعني كيما قلت لكم غير المحتوى اللي ما عنده حتى هدف، يعني واحد كيجي يضحك يشطح شوية هذاك هو اللي يطلع، mais حاجة باش تستفادوا منها لا لا. Normal ربي يهدينا. وبالنسبة للمتتبعات لو كان 300 ولا 400 normal مادام تفرجوني وديروا des j'aime نقول لكم ميرسي ربي يحفظكم. وحسيت يعني بال vide بزاف، surtout كيما رانيش في la chaîne تاعي، حسيت بال vide، حسيت بحاجة ناقصتني هنايا. كيما قلت لكم كيما راكم تشوفوا يعني بالنسبة هنايا الطاجين الاخر اليقطين درتو في الاخر، درتو في السيلوفان، ثاني درتو بالخيط بالطريقة كيما شفتو، من بعد درتو بالالومنيوم وحطيتو يتفور. من بعد هنايا بعد ما تفور لي وعلى بالي بلي راه طاب، هنايا كيما نعرفوا الدجاج ما فيهش الروح بزاف، ما طوليش بزاف، même pas 20 25 دقيقة maximum. بعد هنايا جيت نحيلو هذاك ال papier aluminium، ثاني نحيت له السيلافان، نحيت له الخيط، من بعد ضربت له هكا تحميره خفيفة هكا، ما نحطوش les côtés يعني غير منها هكا برك، كيما قلت لكم نديروا له تحميره خفيفة هكذا بالزبده برك وصاي، من على الوجه هكا للقدام ومن اللورا و c'est bon، ما نحطوش يعني في les côtés باه تقعد يعني هذا الشكل هذا كيما راكم تشوفوا. تزيين تاعو درت هكا وريقات تاع دبشه. بالنسبة la sauce تحبوا la sauce تاع زيتون تاع champignons، كل وحده تاع جلبانه، كل وحده واش تحب. الطريقة هذه بزاف مليحة في رمضان هكا في المناسبات كي يكون عندك ضيف. مولفه نشارك معكم طاجين شومه في المولد، المرة هذه بطلت. هاي ليكم شخشوخة حرة الحراير اللي هي ماما شخشوختها لا يغنى عليها، عندها واحد الشخشوخه تهبل. ثاني هنايا كنا درنا الحميص، وهنايا سلطة خفيفة ظريفة برك، وثاني كنا درنا البوراك، وهذا طاجين اليقطين. والحمد لله واللهم ادمها نعمه، وما احلى اللمة مع العائلة. نشفى بكري كي كنت صغيرة كنا هكذا يعني كل وحده واش دارت عشا تبعث لجيرانها، ثاني الجيران واش كانوا داروا عشا يبعثوا لبعضهم، العائلة الملمه. Mais دركا كل جار غالق بابو وخلاص، يعني كيما راكم تشوفوا يعني كل جار ما كانش دوكا الجيران كيما بكري، ما كان واش راح نقول لكم، ربي يهدينا و c'est bon. هنايا هاي ليكم الشخشوخه في حلتها النهائية كيما راكم تشوفوا. هنايا هذه هي la table اللي كنت درتها. انا هنا نحوس نشري، بربي ان شاء الله نشري شوية هكا ماعن تقليدية puisque ما عنديش خلاص. والبنات كثروا بزاف الصلاة والنبي، الصلاة والسلام على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وهذه هي يعني الفائدة تاع ليلة المولد النبوي الشريف، انكم تصليوا وتسلموا بزاف على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام، وانكم يعني تحكيو l'histoire تاع محمد عليه الصلاة والسلام، تحكيوها هكا لولادكم، ديروا فيلم الرسالة، تتجمعوا عائلة complète وتتفرجوا. يعني هذه هي الفائدة من الحكاية تاع المولد النبوي الشريف. بالنسبة يعني المحارق وهاد الحوايج كامل نشوف فيهم ما عندهم حتى فايده. يعني العشاء يعني باينة هاي حاجة تاع الدار، ملمه تاع الدار فرات، mais حوايج اخرين ما همش ملاح بزاف انك ديريهم. هنايا جيت نوجد معكم السهرة بعد ما كنت درت معكم العشاء. بالنسبة للسهره كنت حطيت واش كنت درت كامل، les cigares هذوك بعد ما ديكوريتهم هكا في les côtés بالكاوكاو. هنايا بسبوسه تاعي بعد ما قصيتها ودرت فوقها les cerises. ثاني هنا les tartelettes تاعي كنت ثاني حطيتهم كيما قلت لكم. بالنسبة للتزيين كنت درت غير واش كان عندي برك. عندي حلوة الدراجة كي مكتوب فيها من الفوق المولد النبوي عليه، المولد النبوي الشريف. وثاني عندي هكا حبات عنب كنت قسمتهم كيما راكم تشوفوا وخلاص. هنايا ثاني كنت درت ال jus، ثاني كنت درت ثاني صحنه هكا انا ديما نديرها، نديرو الاخر، نديرو صحنه نديرو فيها دقيق ونحطو فيهم هذوك الشمع، ومن بعد ما كان له تقولوا يعني من بعد الدقيق يفزاد ولا من بعد كي تغربليه برك، هذا ما كانوا ترديه وتخدمي به عادي جدا، puisque يعني ما تفزدوا حتى حاجة، باش ما كان لا تقولوا تبذير ولا. وثاني الشمع ماهوش مليح انكم، احنا كنا بكري نديروها، mais انا سمعت واحد الشيخ هكا يهضر يقول لك مثلا ديروا الشمع وكل وحده وشمعته، واللي تطفى شمعته الاول هو اللي يموت الاول، يعني يقول لك هذه راهي حرام ما يصلحش. وثاني هنايا كنت وجدت المكسرات تاعي. وبالنسبة للشمع من الاحسن تشريو شمع هكا simple وخلاص، ما تروحوش تشريو هذوك الغاليين تشوف فيهم ب70,000 80,000، دقيقة تذوب ما عندها حتى فايده. كي تشري اشري حاجة تاع ديكور تقعد لك à vie، خير وخير، خير ما تشري تروحي تشري شمعة ما باليش هنا 150 160 ودقيقة تذوب وتروح لك. mais حاجة تاع ديكور كي تستعمليها درك واي عيد تستعمليها. العام الجاي ان شاء الله اذا حيانا ربي. وكما قلت لكم من بعد هنا يعني وجدت المكسرات تاعي. هنا انا كنت قلت لهم جيبوا لي الحلوة هذيك تاع les couleurs تاع شوكولا، هما جابوا لي pistache وجابوا acajou. هنايا جبت سني باش نحط فيه الاخر التاي تاعي. من بعد هنا انا كنت مدايره في بالي ديكور، ومن بعد درت هنا ديكور واحد اخر خلاص. هنايا كيما قلت لكم جبت يعني الاخر تاع لاتاي، جبت البريق، جبت الكيسان تاع لاتاي، جبت هذو الحوايج ال doré هذو. هنايا جات ماما دير الروينه، دير الزرير. كل واحد يعني العاصميين راهم يديروا هذيك تاع الدقيق والاخر، كل واحد واش يدير. حنا هذه هي اللي نديروها بزاف للنافس. هي بالروينه. اولا نذوبوا الزبدة، كي تذوب نديروا فيها العسل، ومن بعد نديروا الروينه. بالنسبة للروينه هذه هي قمح، ومثلا ديري العدس، ديري روز، ديري مسطورة، ديري يعني واش عندك كامل ديريهم هكذا. normalement يقليوهم ولا انا نسيت، ومن بعد يرحيوها وكلش، ومن بعد ديريها هنايا مع العسل والزبدة تاعك بعد ما كنتي ذوبتيهم وتحطيها. بالنسبة للوصفات بالتفصيل دوك نشارككم بها. وهذه كما قلت لكم يديروها للنفس، راهي مليحة بزاف بزاف بزاف. وبالنسبة لي تحب تسمان عليها وعلى الروينه، راهي تسمان maximum شهر تسمان. من بعد هنا جيت ندير الحنة، وكما يقولوا الحنة الحنينه دارتها لي الاميمه، هنايا دارتها لي ماما، ربي يحفظها وربي يخليها تاج فوق راسي، وربي يحفظ جميع الامهات، وثاني يرحم يعني الاموات منهم. هنايا كما قلت لكم هنايا كانت دارت لي ماما الحنة، انا نموت على الحنة، من عشاق الحنة. من بعد هنايا نروح نوجد معاكم السهرة. هاي ليكم هنا كنت درت الاناشيد تاع المولد النبوي الشريف باش نحسوا يعني بهذيك باش نحسوا يعني بيهم. وثاني كنت درنا هنا البخور، انا من عشاق البخور في اي وقت، يعني كان نلقى toujours يكون البخور. كنت درتو هكا في البخاره. وهاي ليكم يعني هنايا كيفاش كنت حطيت هذيك la tarte، حطيت هاد الحوايج اللي كنت وجدتهم معاكم، واللهم ادمها نعمه. ثاني في النهار هذا بتاع عيد المولد كنت قاعدة نوجد هكا، قلت لماما هيا البسي جلابيتك تخرجي معايا، قالت لي وراكي رايحة وين تحبي تروحي؟ قلت لها ماما نحب نروح نشري لاخر، لا ناب تاع السني ما عنديش. عندي واحد في ال rose بصح حابة نشري واحد هكا في ال doré، وقلبت عليه خنشلة complet ما لقيتش اللي في بالي، ما لقيتوش. هي تشري اي واحد الاخر، قلت لها لا لا نحب واحد، كنت باغية واحد transparent هكا وفي les côtés بال doré. toujours وين ندخل الحوانت تاع الكاطو نلقاه. اليوم ما كان، النهار هذاك ما كانش. خنشله خنشله complet دورتها. خرجنا normalement على 1 ولا روحت على 4. قالت لي نسامي وجدوا في عشاهم، انتيا دوري بيا خنشله. قلت لي بكري كل من كان راسك. المهم هنايا كما قلت لكم ما تنساوش الصلاة والسلام على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ويا البنات ماكم خاسرين والو انكم تروحوا ديروا j'aime وديروا commentaire، هكا petit commentaire، ما عنده ما راح يصرى لكم زعما كي تروحوا تكومونتيو وتعطيو الراي تاعكم سواء سلبي ولا ايجابي، puisque نتقبل النقد وما عندي حتى problème. وهنايا كل واحد حر في حياته وكل واحد يحكي ما هو، mais باحترام. كاين النقد البناء يعني نتقبلوا normal، اي حاجة بغيتوها تهضروها normal اهضروها، ما عنديش problème. والبنات حنا نقول لكم وصلنا لاخر la vidéo، كملوا نتوما la vidéo parce que راني مازلت مكملة هكا. كنت كيف قصت la tarte وندايره ال signal، وبالنسبة انا من عشاق ال signal نموت عليه. انتهلاو في رواحكم وفي امان الله وبسلامه.